سلام زينوناتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة. اليوم جيتكم بوصفه، عفوا ماشي وصفه، والفت بالوصفات. اليوم جيتكم بهاد la vidéo، ما على باليش، المهم تاع les plateaux miroirs. على بالي البنات حنا كامل نحبوا ال prestige و les plateaux miroirs، وعلى بالي باللي عندهم مده من اللي خرجوا، surtout هادو تاع الكافيار. صراحة أنا هنا ما كنتش ناوية نصور لكم لأني جيت من العمل، دخلت للمنزل شوية retard. كنت نقضي في هاد الأمورات نتاع البلاطو، على بها تعطلت، جيت عيانة، صليت وبديت نخدم فيه، ومن بعد جيتي وفي بالي قلت لي ما لا من نفيدكمش معايا. voilà، انا هاد المراية، هاد الزجاجة كنت commandيتها من قبل عند تاع الزجاج، هي ودوائر تاع des plateaux خلاف. وهنايا كنت شريت هاد الدرعين تاع القجوره، شريتهم عندي بالك 3 سنين ملي شريتهم، وقلت له يخرب لي ب les vis ويركبهم لي، هو اللي يخرب لي وركبهم لي. من بعد جيت هنا كيما تشوفوا، هنايا درت الشريط اللاصق، حسبت 2 سنتيمتر ودرت الشريط اللاصق على الطرفين، يعني بالطول، باش هذاك l'espace ندير فيه الغراء وندير فيه الكافيار. هذه الغراء ب 7000 بزاف مليحة، تتباع 28,000 هذه الصغيرة، والكبيرة وقيله 50,000 ولا 60,000، نسيت le prix تاعها. كيما راكم تشوفوا قاعدة نحط هنا في الغراء بالطرف. هاد le caviar شريتو ب40,000 ال sachet، ودارت لي هاد le plateau كامل، ومازال حق ما دير لي واحد خلاف وواحد صغير. وتقدروا تشريو بالميزان والالوان اللي حبيتي، وانا هنا حبيت نديرو l'assorti مع هذيك la perle اللي في الدرعين، ونلصق ونضغط باش يلصق في هذاك le plateau. ولاحظوا هنايا ما وريتلكمش هذه parce que قلت لكم déjà بديت الخدمة. كنت لصقت الارجل نتاع البلاطو تاني، عندي مده ملي شريتهم، لصقتهم بال pistolet، بمسدس الشمع. وهنا بعد ما كملتو لصقوا لي، نحيت هذيك الشريط اللاصق. ان شاء الله تكون واضحة الفكرة. هي انا من الاول كنت حايبه نخدمهم، يعني عندي مده بلا قريب 3 سنوات، وشريت هاد الدرعين كما قلت لكم والارجل، ولكن هذا وين كتب ربي. ومن بعد جبت هاد ما بيش واش يسميوه، والله لا علاقة بادوات الخياطة، les strass ولا je sais pas، درت له على الطرفين باش ما يبقاليش فارغ. وهكذا بعد ما كملتو شوفوا المنظر تاعو. تقدروا، انا هنا درتو باش ندير فيه الحلويات لاني صانعه حلويات، باش ن présenter فيه، ولكن هنا ما كانتش متوفرة عندي.